المستقبل السوري. Syrian Future Movement. رسالتك لحزب الله، هل أعد العقيد فاتح حسون العدة لاستقبالهم؟ هذا سؤال رقم واحد. وما هي رسالتك الإسلامية والإنسانية كقائد جبهة حمص لهم؟ أقول لحزب الله أنه تورط بقرار إيراني وليس قرار وطني أو قرار إسلامي أو قرار اتخذه الحزب، وهذه الورطة أفقدته كثير من الشعبية التي كان يتمتع بها في العالم الإسلامي. فكلنا نتذكر ما قدمنا لحزب الله وما عملنا وما عملت أنت، ونتذكر طريق السلاح الذي كنا ننقل به السلاح والذخيرة إلى حزب الله، وما كنا نقدم له عندما كان يتكلم بنفس إسلامي ونفس وطني. ولكن قدر الله سبحانه وتعالى إلا أن يكشف زيف هذا التوجه، وأن يظهر للعالم الإسلامي والعربي أنه عبارة عن أداة من أدوات المشروع الفارسي الصفوي في المنطقة. فأنا أقول له اتق الله في أعراض المسلمين، اتق الله فيما تفعل، اتق الله وتذكر أنك يا حسن نصر الله أنت من قل لقد انتصر دم الحسين على السياف. وأقول لك هذا ما يحدث حاليا في سوريا، والله إن دماءنا لتنتصر على كافة قواك ووسائطك التي تحاول بها إثناءنا عن إسقاط هذا المجرم الذي يدعى بشار الأسد. هناك قول بأن حزب الله اليوم يدخل من أجل حماية القرى العلوية التي لم تحمل السلاح، هكذا يقول، التي لم تحمل السلاح. المهم حزب الله يدخل اليوم من أجل حماية القرى العلوية الآمنة المطمئنة، والتي يهددها العقيد فاتح حسون مع قادة الكتائب بأنهم سيذبحون أبنائهم ويستحيون نساءهم وإلى ما هنالك. فما هو فكر العقيد فاتح حسون الذي لا أعرفه، أو الذي أعرفه ليس سلفيا ولا صوفيا، وإنما هو صاحب فكر وقلم وإلى آخره؟ ما هو الفكر الذي يحمله اليوم العقيد فاتح حسون بالتعامل مع هؤلاء؟ وهل حقيقة هذه القرى مهددة منكم يا سيادة العقيد؟ نعم. أنا أريد الصدق. تمام. والله يعني نحن اليوم اعتبرها جلسة لله ونعم بالله. احكي يلي لك ويلي عليك يا أخي. الشيخ زاهر، أنت تعلم أنني منذ زمن طويل كنا جملة متفقين عليها وقبل الثورة بسنوات، قلنا لا نريد صوفية تشطح ولا سلفية تنطح، ولكن نريد من ينصح دون أن يقدح أو يمدح. صدق. فأنا آخذ بفتوى ابن تيمية في النصيريين، ولكن فتوى ابن تيمية الصحيحة والتي قال بها ذلك لمقاتلهم وليس لجمعهم. فبالتالي التعامل مع كل من لم يحمل السلاح وكل من لم تتلطخ أيديه بدماء المسلمين أو قام بمظلمة تجاههم فهو آمن. ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم قدوة حسنة عندما فتح مكة. وأقول ودائما أكرر، لو كان حكم الله فيهم القتل لفعلته الدولة والخلافة الأموية، ومن ورائها العباسية ومن ورائها العثمانية، فكيف نراهم إلى الآن يتكاثرون ويتناسلون؟ فحكم الله سبحانه وتعالى فيهم هو عدم التمكين، وهذا ما أراه من وجهة النظر الشرعية. وكل من لم يحمل السلاح هو آمن، وكل من حمله والله لو كان سلفيا أو كان صوفيا أو كان سنيا أو لأي مدرسة أو تيار انتسب، كل من حمل السلاح في وجه مسلم وأقام به مظلمة ووقف تجاه هذا النظام فسوف نعمل على محاكمته وإحالته إلى محاكم مختصة. نحن لسنا مختصين، سوف تقوم هناك محاكم مختصة بذلك. نعم،
ومن لديه وثائق يدان، ومن لا توجد عليه وثائق فهذا شأن المحكمة، وهناك قضاة مختصون، وهذا ما نحاول أن من الآن أن نقوم به. ففي جبهة حمص يوجد فرع اسمه فرع العدالة الانتقالية، هذا الفرع من مهامه توثيق هذه الأعمال وهذه الجرائم، وبالتالي تحويلها بعد سقوط النظام بإذن الله في السريع العاجل إلى محاكم مختصة بذلك. فنحن لسنا القضاة والمنفذون وأداة التنفيذ، لكل دوره في هذه الثورة، وبإذن الله سبحانه وتعالى سوف تقوم على العدل، لأنها ثورة خرجت على الظلم، ولن نكون إلا بجانب الحق بإذن الله تعالى مهما حدث. فلا يهمنا لا منصب ولا يهمنا أي اتجاه إلا اتجاه الحق ومرضاة الله عز وجل. سؤال فألم نشرح. أنت اليوم قائد جبهة حمص، تطلب دعم مدد. إذا أتاك دعم ومدد أمنت السلاح والذخيرة. إذا تحررت البلاد من رجس الظالم من العباد، ما هو حكم هذا السلاح وأولئك المقاتلين وأنت قائدهم اليوم؟ هل يستطيع العقيد فاتح حسون أن يعود ليلم شملهم وأن يلقوا السلاح، وأن تعود هذه السواعد التي حملت السلاح لتبني الوطن؟ أم أننا سنجد أن هذه الكنتونات أو التجمعات أو الألوية التي ذكرتها سنجد أنها ربما تقتتل مع بعضها، ربما ترفض، وربما تنتقل إلى مناطق أخرى؟ وهذا سؤال رقم 2 يعني إضافي. هل دور جبهة حمص عندما ينتهي ويفك الحصار وتتطهر المنطقة، هل دوركم سينتقل إلى مناطق أخرى أم أنكم ستبقون في هذه الأرض وتنتقلون إلى دور آخر؟ أريد جواب أيضا بكل وضوح. بالنسبة للسلاح والذخيرة وبالنسبة للمقاتلين الموجودين حاليا تحت جبهة حمص، هناك بعض الألوية التي تنتسب إلى الجبهة انتساب عضوي، وحقيقة نحن متأكدون أنه بعد سقوط النظام سوف تسلم أسلحتها وتعطينا المتبقي من الذخيرة وتتوجه إلى المؤسسة الرسمية. قديش نسبتهم هذول؟ النسبة حوالي 70%. إذا الباقي؟ نعم. وتوجد نسبة أخرى ارتباطها بجبهة حمص هو ارتباط واهي حتى تنظيميا، لدينا أسماءهم ولدينا كتائبهم وانتشارهم، ولكن حقيقة بسبب الدعم الكبير الذي وجه إليهم فهم كثيرا من الأوقات ما يكونون خارج المؤسسة في القرارات التي تتخذ من قبلهم. وهؤلاء من الممكن في حال توحيد الدعم وتقليل الدعم عليهم أن يعودوا إلى جادة الصواب ويعترفوا بوجود المؤسسة التي ليست صاحبة قرار منفرد وإنما هي بقرار تشاوري. فبالتالي هذه النسبة، نسبة 30% أنا أجدها في محافظة حمص هي نسبة قليلة بالنسبة للدعم الكبير الذي وجه إلى كتائب معينة دون كتائب أخرى، ولكن بحمد الله سبحانه وتعالى يزداد الوعي بين المقاتلين. وحقيقة دائما أسمعها بأننا نعمل لمرحلة مؤقتة فقط، وأما مرحلة بعد سقوط النظام فإن كثيرا منا سوف يتجهون إلى اتجاه المؤسسة. فأطرح أنا دائما وأقول أن ما حدث في ليبيا هو من الجيد أن يحدث في سوريا بعد سقوط النظام، بأن يتحول المقاتلين الذين يرغبون استمرار القتال إلى وزارة الدفاع ويصبحوا ضمن وزارة الدفاع ووزارة الداخلية أو الدفاع الوطني أو لحراسة القرى والمدن كجيش حامي يعني؟ تماما كجيش حامي. ومن أراد منهم ترك السلاح والاتجاه نحو مؤسسات أخرى يجب أن تكون له الوظائف تستوعبهم وتؤمن لهم تماما، أو تقدم لها مشاريع، لأن سوريا تحتاج إلى إعادة إعمار، فبالتالي توجد مشاريع إعمار وتوجد شركات سوف تقوم بالنهضة العمرانية بإذن الله. ويكون هؤلاء المقاتل مثل ما ساهم في عملية إسقاط النظام السابق الحاقد الظالم يقوم بعملية المساهمة في بناء نظام بإذن الله عادل، وهو في كلتا الحالتين بإذن الله من المجاهدين. طولت عليك بس على قدر أهل العزم تأتي العزائم. سؤال مهم جدا. اليوم في قضية ربما تكون هي شماعة المجتمع الدولي وهي ما يسمى جبهة النصرة. بحديثي فيما بيني وبينك قبل أن نبدأ التصوير
والذي كان عفويا، أو يعني أنت ما كنت متوقع أصلا في كاميرا، لكن هذه هي رغبتنا ليكون الفكر الذي تلاقحنا عليه يسمع الكل. قلت لي كلام طيب جدا عن أولئك الشباب الذين هم سوريون بين قوسين، وليسوا يحملون جنسيات من دول أخرى، يعني لم يأتوا مستوردين من الخارج، وإنما هم أبناء الوطن. لماذا صاروا جبهة نصرة؟ وما هو دورهم عندما تنتهي الثورة؟ هل سيبقون على هذا الفكر وربما تستوردهم دول أخرى ليقوموا بعمليات وإلى آخره، أم أن هؤلاء مرتبطون ارتباط عضوي أيضا بالأرض وعندهم دور سينتهي مع انتهاء الثورة؟ نعم. أريد منك أيضا واقع حقيقي عن جبهة النصرة في حمص. تيار المستقبل السوري. Syrian Future Movement.